مستمعينا الكرام، مرحبا بكم في لقاء جديد، لقاء مباشر على الإذاعة القريبة منكم من راديو، برنامجكم سيداتي سادتي. سعيدة بلقياكم بالتواصل معكم في هذا اللقاء المباشر اللي كيجمعنا بكم حتى الوحدة، وبرنامجكم سيداتي سادتي. كنتمنى أنكم تكونوا بادين أسبوعكم ناشطين وعلى خير. نتمنى أنكم تكونوا دائما كتقضيو معنا أوقات ممتعة وزوينة بزاف. أهلا وسهلا ومرحبا بجميع الأوفياء وبجميع المستمعين فين ما كنتوا. واليوم حاضر معنا ومشرفنا المختص في المظهر والمصمم عبد الوهاب بن حدو، والصديق بطبيعة الحال الحديث على المظهر الرجالي. بداية مرحبا بك عبد الوهاب. الله يبارك فيك اختي. طبعا على خير. اللهم لك الحمد. خاطركم. اللهم لك الحمد. مرة أخرى تعازينا الحارة بشكل مباشر، والله يبارك المحبة بالصبر. ايه قدر الله ما شاء فعل. شكرا اخت كينة وشكرا للمستمعين، وانا فخور انني متواجد معكم اليوم في الاستوديو، وانني نكون عند إشارة المستمعين والمستمعات إن شاء الله. وتحنا فرحانين أنك تكون معنا اليوم، وفرحانين بزاف أنك تكون حاضر معنا وانت بلي فوخ. اللهم لك الحمد. مرحبا. يختك. شكرا. عبد الوهاب، اليوم غنتكلموا بطبيعة الحال على المظهر الرجالي. كيف ما قلت بأن البرنامج ما كنستهدفوش فقط من خلاله المرأة، وإنما كنستهدفوا أيضا المرأة والرجل والأطفال. ملي كنتكلموا على المظهر الرجالي في حد ذاته راه كنتكلموا على المظهر النسائي، لان كل امراه كتبغي ان الزوج ديالها يكون كيظهر بشكل جميل، او الاخ ديالها او الاب ديالها، لان هذه سبحان الله فينا. يمكن حنا السيدات كنبغيو نهتموا بالمظهر ديال الرجل كيف ما بغى يكون في حياتنا، فبالتالي كنردوا البال للتفاصيل. ولاحظت هذا العام في لي طوندونس العالميين، بحكم انه دائما خصنا نكون قريبه من الموضه باش نعطيو الناس معلومات. لاحظت بان الاكسسوارات لا بالنسبه للسيدات ولا بالنسبه للرجال عليهم تركيز مهم جدا هذه السنه، شي حاجه اللي ما كانتش من قبل. كنا كنحطوا لي زاكسسوار كاكسسوار، ولكن هذا العام يمكن نلبسوا شي حاجه سامبل عاديه، ما نفكروش فيها نهائيا على انها تجينا انيقه، ولكن في عالم الاكسسوارات نقدروا نردوها لبسه اللي عندها واحد الوضع ديالها. تماما. هما الاكسسوارات هما اللي كما قلتي كيعطيو دي ديتاي في اللبسه. نقدروا نلبسوا شي حاجه اللي ما كتواتيناش بزاف، ولكن الاكسسوار تعطيها واحد النكهه اللي هي كتعطي واحد الجماليه للمنظر العام ديال الرجل اللي لبسها. ولكن الاكسسوارات هما عندهم واحد الخصوصيه ديالهم اللي كيتلبسوا بهم. ستادير كمي كتكون مثلا عندنا يد ديال الرجل كتكون غليظه تبارك الله ولا شي حاجه، ما كنحاولوش نديروا اكسسوارات اللي هما اعراض ولا اللي هما فيهم دي ماتيغ بحال الجلد ولا شي حاجه. كنحاولوا نديروا دي اكسسوارات اللي هما خفاف ورقاق، باش ما يبينوش عاوتاني يكونوا امبوزون كما كنقولوا في اليد، ويبينوا عاوتاني الحجم كبير. دونك كنحاولوا بالنسبه للناس اللي هما شويه عامرين يلبسوا اكسسوارات اللي هما رقاق وخفاف. والاكسسوار ماشي هو دائما المكانه ولا الكورميت ولا السنسله، هما عاوتاني لي شارب اكسسوار. النظارات هما اكسسوارات بالنسبه للرجل. الشابو تا هو اكسسوار. دونك الاكسسوارات ما فيهمش غير، حيت حنا كنعرفوا معتاد في الهضره ديالنا هو ان الاكسسوار كيبقى في الكورميت وكيبقى في المكانه ولا شي حاجه. الاكسسوار ما هو شيء اكثر من هذا الشيء. دونك الواحد خصو يعرف كيفاش يلبس الاكسسوارات بحكم المورفولوجي ديالو اللي هما كنا تكلمنا عليهم في الحلقه الاولى، اللي هي في ولا او ولا الاي. اذا بالنسبه للرجل شنو هما الاكسسوارات اللي مسموح ليه بهم؟ لانه دابا حنا ربما ما كنشملوش المعنى الحقيقي ديال الاكسسوارات. غنتكلموا في السيدات مثلا سبات، ساك، فولاغ، اشارب، اكسسوارات اليد يعني لي غورميت، لي مونطر، خواتم، بوندو، قريرسات، يعني لي كولي، لي سوطواغ، هاد الامور كلها داخله في لي زاكسسوار. بالنسبه للراجل ملي كنقولوا اكسسوارات سي كوا؟ الاكسسوار كيبدا من الراس، هو الطربوش ولا الشابو ولا الكاسكيطات هو اكسسوار. الا زدنا هبطنا كنلقاو النظارات حتى هما اكسسوارات، كنلقاو لي شارب حتى هو اكسسوار، كنلقاو الصمته اللي كنلبسوا حتى هي اكسسوار، كنلقاو المكانه ولا لي غورميت ولا دوك لي بغاس اللي يخرجوا الان حتى هما اكسسوارات، وكنلقاو كاين اللي كيلبس الخاتم، كاين اللي ما كيلبسوش، دونك حتى هو اكسسوار. بالنسبه لي شين اللي كيكونوا في العنق، تنظن انه في فصل الخريف ولا فصل الشتاء ما تيكونش عندهم واحد الامتياز ديالهم، لانهم ما كيبانوش. دونك كنحاولوا نتفاداوهم ونلبسوا بعضهم دي بابيون ولا دي كرافات اللي هما حتى هما اكسسوارات اللي هما تيجيو انيقين بالنسبه للرجل.
وكنزيدو نهبطوا. انا بالنسبه لي حتى التقاشر بعض المرات كيكونوا بواحد الشكل اكسسوارات، حيت دابا ما بقاوش داك التقاشر اللي تيكونوا سامبل ولا تقاشر اللي فيهم بزاف ديال لي زامبريمي ولا ديال الفلوغي ولا ديال الغيي ولا شي تقاشرات اللي فيهم الوان جميله اللي يقدروا يتماشاو، ولا فيهم لوسين ديال شي ماركه معينه اللي كيتلبسوا بطريقه معينه، ونقدروا نمشيوهم مع لون الكرافاطه ولا لون القميجه. وكاين حتى حاجه اخرى اللي هما لي لاسيسير ديال الصبابط ديالنا، حتى هما كيتميزوا بهذا الاسم ديال الاكسسوارات. دونك الاكسسوار يقدر يتلبس بجميع يقدر يتلبس في هاد الحلات كاملين. دونك الا خدينا مثلا المكانه عندها واحد الامتياز، هي انها بالنسبه للمكانه هو اكسسوار جميل جدا ومفيد اللي كيصلح لنا اليوم ديالنا كامل. دونك بالنسبه للرجل اللي عنده يدو شويه قصيره وعريضه شويه، يتفادى المواقن اللي هما عندهم الكادرون كبير واللي عندهم اللي البغاس ديالهم من نقره ولا من الذهب ولا شي حاجه تيكون شويه، ولا اسي تيكون شويه تيبان امبوزون، تيبين ليه عاوتاني اكثر داك لانكونفينيون اللي عنده في اليد ديالو، كتبان ليه العرض، كتبان ليه العرض وكبيره وما كيبانش الفرق. والحاجه اللي نقدر ننصح بها الرجال كاملين وكافه هو انه المكانه ما عمرها ما كتلبس بحال الكورميت، ما كتكونش طايحه على اليد، كتكون ديما كتلبس فوق العظم اللي عندنا هنايا. هذاك العظم اللي كاين هنا كنديروا المكانه فوق منه. دونك هذه كيخصها تكون سور ميزور، يعني ما تكونش كتلعب في اليد نهائيا. حيت ملي كتلعب في اليد كتعطي واحد، واخا تكون شاريها تكون غاليه، ما كتبانش بانها اولا مكانه اللي هي مهمه، وكتولي بحال الكورميت. هذا هو ماشي ماشي الخاصيه ديال المكانه. دونك المكانه ديما كتلبس فوق العظم اللي عندنا في اليد. هذه الاولى. والثانيه كما قلت لك الكادرون خصو يكون صغير بالنسبه للايدي اللي هما ماشي صغير، موين بالنسبه للايدي اللي هما شويه عامرين، وبالنسبه للايدي اللي حيت كاين الايدي اللي هما صغار وعندهم بواني كبار، البواني ديالهم عريض ولكن هما ضعاف. دونك هادو بالنسبه لهم كنظن ان الكادرون اللي تيكون شويه عريض هادوك تيجي معاهم مواقن اكثر اللي كادرون كبير. ونحاولوا اوسي في مواقن ماشي ديما نلبسوا نفس الصمطه، حيت الصمطه كتكون عندنا مثلا بنيه ولا سوداء ولا هذا. كاين دابا كاين سماطيل اللي كيتبانوا المواقن نقدروا نبدلوهم ونلعبوا في الاكسسوارات ديالهم. وكاين دابا بعض الساعات ربما اللي ما غنقولش عالميه ولكن تقدر تكون في المتناول، يعني ما كتكونش غاليه بزاف، كيتباعوا معاها مجموعه ديال السميطات، كتكون واحد التقنيه باش كنقدروا نبدلوا هذيك السميطه بطريقه سهله، وكل مره كنلبسوا نفس المكانه ولكن بشكل مختلف. غير هي كنخصنا نمشيوها مثلا اللون ديال التقاشر ولا اللون ديال الصباط ولا اللون ديال السمطه باش تمشي للمكانه مع هاد الاكسسوارات الاخرين. وبالنسبه مثلا النظاظر، هما النظاظر ما كيتلبسوش دائما. دابا كنشوفوا اننا النظاظر بزاف الناس كيلبسوا النظاظر باسكو تيكونوا دارجين في الموضه ولا شي حاجه، الوغ كو النظاظر بالعكس. النظارات بالنسبه للرجل ما خصهمش يدرقوا الحاجب ديالو نهائيا، خصهم يكونوا الحاجب ديالو باينين والنظر ديالو باينين. دونك كيكون عاوتاني الوجه عامر. ما كنحاولوا نتفاداو النظارات اللي هما عراض، اللي هما فيهم لي برونش عراض ولا هما مونتور كبيره. كنحاولوا ناخذوا نظارات اللي هما رقاق شويه باش كيبينوا لنا الملامح ديال الوجه ديالنا. والعكس بالنسبه للناس اللي عندهم الوجه مثلا الوجه اللي هو ضعيف وكيحاولوا يديروا نظارات، يحاولوا يديروا نظارات العكس ديال النظارات الناس اللي عندهم الوجه غليظ. وبالنسبه للناس اللي هما مثلا خمرين ولا سمرين ولا هذا، يقدروا ما يمشيوش في الالوان اللي هما الالوان غامقه في النظارات، يحاولوا ياخذوا الوان اللي هما يبهجوا وجههم ويحاولوا يعطيوا واحد ملامح لوجههم اللي تكون باينه بالنسبه للون ديال النظارات. وربما دابا راه ولا الاختيار كبير في عالم النظارات، لانه من قبل ربما كنا كنلقاو واحد 3 ولا 4 ديال اللوينات اللي كاينين، كحل القهوي يمكن الازرق، وكنلقاو الكامل. تماما هادو هما الالوان اللي كنا كنلقاو بزاف في النظارات. دابا لا ولينا كنلقاو موف، غوز، احمر. دابا واخا كاين نظارات اختو كاين اسمح لي قطعتك، ما كاينش الاستهلاك ديال المغاربه صعيب انهم تقنعهم بيلبسوا نظارات بالالوان. دونك خصها تدخل في العوائد ديال اليوميه باش يقدروا يحاولوا يلبسوا نظارات اللي هما كيتواتوا مع الاكسسوارات ديالهم. ماشي مثلا غنلبس لبسه اللي لا علاقه لها بواحد اللون ونجي حتى النظارات ندير لون اللي ماشي ما كيتماشاش مع اللبسه ديالي. دونك خصو يكون هنا كنتناسق، وهذا الشيء ان شاء الله هو اللي كنشرحوا للمستمعين باش يقدروا يحاولوا يبداو يعرفوا كيفاش ينسقوا الاكسسوارات مع الملابس ديالهم. وربما هذا الشيء راه من الاساسيات، يعني راه ما فيهاش عيب ان الراجل يهتم، لان حنا عندنا هذه العقده هذه في المجتمع للاسف. الراجل ما كيخصوش يهتم بالمظهر ديالو بشكل كبير، لو قيس لا الراجل كيخصو يهتم بالمظهر ديالو للدرجه اللي يمكنش لكم تصوروها. علاش؟ لان مساله كتنعكس على نفسيته وعلى المحيط ديالو وعلى المجتمع وحتى على الذوق ديال المراه اللي معاه في حياته، امه ولا اخته ولا مراته ولا
هذه مسائل اللي كتكون حاضره. وحتى يعني الا بغينا نقولوا نظريا او فيزيوالمون ملي كنشوفوا شي حد مرتب في لباسو ماشي بالضروري لابس الغالي تيعجبك هذاك الشكل اللي انت كتشوفوا انه مرتب الوينات متناسقين الى غير ذلك. فكيخصنا نغيروا هذه النمطيه وهذه النظره اللي عندنا تجاه الهندام الرجالي. حنا غادي نواصلوا الدردشه معك عبد الوهاب، غنمشيو فاصل قصير ونرجعوا نواصلوا معكم مستمعينا. بقاو معنا ما تمشيوش. رجعنا لكم جديد مستمعينا الكرام على ميد راديو، مازال مواصلين ومازال مستمرين. اهلا وسهلا ومرحبا بكل من ضم لنا اللحظه في الاستماع، ودائما برنامجكم سيدتي سادتي، سعيده بلقياكم التواصل معكم. اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. غادي نواصلوا الدردشه ديالنا دائما برفقه عبد الوهاب بن حدو، خبير مظهر ومصمم ازياء رجاليه. فاهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. عبد الوهاب تكلمنا على الاكسسوارات بطبيعه الحال، تكلمنا على تفاصيل فيها. كيتطرح واحد السؤال هو كيفاش نقدروا اننا يعني نطبقوه على ارض الواقع لانه كثير من المرات حنا كنبغيو نديروا الحاجه مي دائما كنطرحوا السؤال على واش تكون عندي امكانيات انني نسير بها، واش سا دوموند، واش ما كاينش مشكل، كيفاش نقدر ننسق الالوان. ففي هذه الحاله هذه بالنسبه للناس اللي كتلف شنو كيخصها دير كاساسيات؟ اللي بالنسبه للرجال اللي مولفين حنا نبدا بواحد التمرين اللي هو تمرين اساسي واللي هو تمرين سهل. بالنسبه للرجال اللي عندهم مثلا الكرافاتات في واحد اللون يحاولوا يشريو التقشرات في ذاك اللون بعدا اولا باش نبداو نسقوا الكرافات مع التقاشر، حيت حنا كنعرفوا بان الرجال كيلبسوها واحد التقاشر في واحد اللون اولا كيكونوا التقاشر قراب للسروال اللي لابس مثلا. هادو كاين جوج، سواء يكون السروال هذاك النوع الكلاسيكي لانه التقاشر كيكونوا قراب للسروال ولا للصباط، ولا تيكونوا خارجين على الصباط ولا السروال وتيكونوا غاديين مع الكرافطه ولا القميجه الا ما كانتش الكرافات. ولا كانت مثلا لي شارب كتكون عاوتاني تيتماشى مع لي شارب. الا كان داك لي شارب ماشي ديال البرد اللي كندورو بزاف، كيكون داك لي شارب فان اللي كيكون تحت من الفيستا غير اكسسوار. دونك هذا غير اكسسوار خصها تبدل الصراحه. اكسسوار ماشي غير اكسسوار تماما. وبالنسبه للساعات المحموله حنا دويناها اليوم. وبالنسبه للنظارات هما مهمين كيتماشاو مع الصمطه والصباط. هذه الشكل من الاشكال اللي كنشوفوها مزيان من التوازن ديال الاكسسوارات عند الرجال. دونك نحاولوا ناخذوا مثلا الصماط اللي عندنا وكناخذوا اللي كيلبس النظارات ياخذ النظارات. وهو بين قوسين كنظن ان النظارات واش حاجه مهمه بالنسبه لللباس عامه بالنسبه للرجال والنساء. واخا الناس اللي ما كيلبسوش النظارات كيعطي النظارات يديروا واحد النظارات اللي هما نوتر ما فيهمش غير بروتيكسيون وكيعطيو واحد الاناقه واحد الجماليه للوجه وحتى اللبسه كامله. دونك هو اكسسوار مريح وجميل وانيق. دونك بالنسبه لهاد النظارات ياخذوهم في اللون اللي عندهم الصمطه والصباط. دونك هذه عاوتاني شكل من اشكال الاكسسوارات. وبالنسبه للاكسسوارات اللي كان المعتاد بهم اللي هما الكورميت وداكشي يحاولوا ياخذوا. انا كما شرحت راه ملي كيكون عندك مثلا لو بغا اليد عندك عامره، حاول ياخذ واحد الاكسسوارات ويحطهم في الالوان ماشي مشكل كما اخذ الالوان، غير واحد اللي يكون سمر ما ياخذش الالوان الغامقين. هذه قاعده عامه كنعرفوها. وياخذ اذا عنده يد تبارك الله كبيره ياخذ دي اكسسوار اللي هما فان رقاق، كانوا بالاسيي ولا كانوا بالجلد ولا كانوا بالثوب ولا اي حاجه، المهم ياخذوهم فان. وبالنسبه للناس اللي عندهم بشره بيضاء ولا بشره هذا ياخذوا اكسسوارات اللي ما يكونوا شويه غامقين. والناس اللي عندهم الدراع ديالهم طويل ياخذوا اكسسوارات اللي هما شويه عراض اللي ماشي هما رقاق، اللي يكونوا شويه عراض باش كيخلقوا واحد التوازن في الايادي ديالهم. نعم. ملي كنتكلموا على الاكسسوارات انا كنرجعوا ناكد بانها ربما واحد الشريحه معينه اللي كتركز على الاكسسوارات اللي كيكون عندها واحد الاهتمام كبير بالمظهر وتناسق المظهر. نبغي انا حتى الناس اللي كيسمعوا لنا ربما واللي ما عندهمش اهتمام نهائيا كيفاش نقدروا مثلا نوصلوا لهم رساله على انه يبدا يتساءل على هذا الباب هذا ويبدا يقلب عليه ويبدا يتربى عنده الذوق في هذا الاتجاه هذا. وكنظن انهم ملي كيشوفوا الناس لابسين الاكسسوارات كيبغيو يلبسوا الاكسسوارات. هو الجرأه ما عندوش. الجرأه راه ماشي هي حد الجرأه، حيت في حد ذاتها هي شيء طبيعي جدا. يبدا غير بواحد العنصر اللي هو عادي، غير الاكسسوار ما فيهش عاوتاني الوان. يمكن نلبسوا مثلا الا كان هو متعود الرجل انه يلبس غير الاسود ولا يلبس غير البني ماشي مشكل، يلبس هذا الاكسسوار في هذاك اللون. ومن بعد يبدا يميز نفسه بنفسه، ما يعيا بداك اللون غيبغي يبدل اللون، غياخذ نفس اللون ولكن فيه واحد الخطوط
بيضاء ولا صفراء ولا شي حاجه، ويبدا هو مع راسو غيحاول يدخل هاد الامور في الثقافه ديالو، حيت باش نحاولوا المستهلك المغربي يدخل هذا العنصر وهذا البارامتر في حياته. خاص الناس اللي كيبيعوا الحوايج واللي تيتقدموا منهم هاد الناس يكونوا هما تيشجعوا تيشجعوا الرجل انه يلبس الاكسسوارات، باش اذا كل يعني كان اللي كيلبسوا اللبسه كامله، هذاك نسخلوا اللبسه كامله اولا، وباش حيت هنا الرجال كنعرفهم كيشوفوا لي مانكان لابسين، هذوك كل الناس كانوا في المحل التجاري يلبسوهم الاكسسوارات، حيت ماشي صافي حنا كنبقاو محدودين في القميجه والصباط والجين ولا السروال وصافي. دونك بالعكس يدخلوا لهم هاد الاكسسوارات في هذا، وهكا كيفاش غيكون الرجل يقدر يبدا يزعم يلبس الاكسسوار. هاد العام لاحظت لا طوندونس فيها الالوان. ربما كيف ما تعودنا في هذه 4 سنين ولا 5 سنين في الموضه العالميه كنا كنشوفوا بزاف الالوان الغامقه. داك العام كان شويه لا طوندونس غدا وكتفتح شي شويه، ولكن كتبقى دائما دي طون اللي غامقين. يعني العام اللي فات كان الخضر، كان الموف، ماشي الموف، كان الباذنجاني او الاوبرجين، كان الموتارد. بدينا كنشوفوا ديك اللمسه ديال الالوان. هذا العام كاينين الالوان مفتوحه، يعني لاحظنا بان بالنسبه للسيدات ولا بالنسبه للرجال كاين الوان اللي ربما ما يجرأش على الرجل. في الرجال الكوغاي، الخضار بدرجات مفتوحه، الفيرغازون طوندونس تري طوندونس هذا العام بالنسبه للرجال، الازرق بالدرجات ديالو، كاينه الجرأه هذا العام بالنسبه للرجل في درجه من درجات الاحمر، كاينه طوندونس. انا كنظن انه ماشي مشكل مثلا الرجل يلبس لون من هذه الالوان، ولكن كل شيء كيبقى في الاكسسوار، تاجيك مع الرجل مع حتى المحفظه مثلا ولات اليوم اكسسوار، كيلبسوا محفظه ولا كيلبسوا واحد، راه ولا كاين واحد بحال البسطام اللي هو كبير، حتى هو كيكون من نوع ديال تنقدروا نسميوه اكسسوار، حيت اليوم ولاو عندنا حنا رجال بزاف ديال عندنا البورطابل الاول، البورطابل المحمول الاول، المحمول الثاني، وكيكون عندنا السوارات، كيكون عندنا دي كارت بونكير، كيكون عندنا بزاف. دونك خاصك تهز البسطام وتهز النظارات وتهز مابقاوش غير حنا بوحدنا اللي كيمشي لنا الصاك حتى نتوما عندنا واحد المحفظات اللي هما محفظات جميلين لا، هذه المساله على انه يتجمع فيها بزاف الحوايج. جينيرالمون بزاف السيدات كتقول لك انا الصاك داه لي شفار ولا شي حاجه، تبداو تحسوا معنا نفس الاحساس الا مشى ماشي اي بالعكس. هذه فكره ذكيه، فكره ذكيه وفكره انيقه، حيت كيكون واحد المحفظات اللي هما في اللون ديال السمطه ولا في اللون الابيض، تيكونوا في الوان اللي هما مغلوقه وتيكونوا في دي سين دو مارك، ويقدروا ما يكونوش محفظات، يقدروا يكونوا بحال واحد البسطام اللي هو عامر عريض وبوشيت وفيه واحد السلسله، وهذيك كتولي انيقه، وكيكون فيها واحد لونس، واحد شويه واحد السميطه اللي كتتميز بان تتميزها على الاخرين ديال العيالات. دونك بالعكس هذا كيتسمى اكسسوار. دونك رجع الاكسسوارات الالوان اللي دارجه دابا ماشي من العيب انه يلبس الالوان، ولكن تو ديبون دو الاكسسوار اللي غيلبس. مثلا الرجل ما نعطيوش يلبس محفظه مثلا خضراء ولا غوز ولا شي حاجه دابا. دونك يحاول هاد الالوان، مثلا الفيغ غازون في النظارات عظيم جدا انه يتلبس مع مثلا تقاشر فيغ غازون، ويلبس لبسه كلها مثلا في الاسود ولا في المارون ولا في الطابه ولا شي حاجه. دونك ماشي مشكل انه في هاد الالوان ثم يقدروا يتلبسوا في لي غورميت وفي هاد لي زاكسيسوار ديال الايدي، يقدر يتلبس مثلا لي شارب تاعو في هاد الالوان، ما كاين حتى مشكل. غير هو كل حاجه عندها التناسق ديالها، دونك معاش غتلبسها وكيفاش غتلبسها. بعض المرات كناخذ غير القميجه مثلا ملي كتكون بيضاء ولا شي حاجه وعندها الصديفات ديالها بيضين، كنحيد الصديفات البيضين وكندير الصديفات اللي غيتماشاو ليا مع مثلا تقشرات، وكيكونوا صدافي مثلا خضرين وتقاشر خضرين. ها انت خلقتي واحد طوندونس ديالك وبواحد الطريقه اللي جميله وماشي متوازنه، اللي ماشي عاوتاني مجهده. دونك بالعكس انا كان جابت الناس الرجال انهم يديروا بحال هاد التمارين اللي هما خفيفه، ولا يقدروا يعطوا فيها واحد الجماليه للباس ديالهم كامل. اذا تكون واحد الجرأه في اختيارنا الالوان، غير نعرفوا كيفاش نلبسوهم. نقدر نلبس الالوان اللي هي دارجه على الموضه مفتوحه، ما غنلبسهاش بطريقه الموضه العالميه لان كتكون شويه حمقى، ولكن غنلبسها بطريقتي انا، بالشكل اللي كيناسب شخصيتي، كيناسب المستوى ديالي، كيناسب ربما تعاملي في المجتمع. وهذا الشيء علاش كنستدعي الناس اللي هما كيكتبوا في المجلات وتيكونوا صحفيين، هما يقدروا يديروا واحد هما يساعدونا باش يحاول الرجل ما يبقاش عنده هذه الدهشه من الاكسسوارات. خاصنا نديروا سور دو شوتينغ
فوتوشوتينغ رجالي. انت مثلا برامج خاصه بالصوره ديال الرجال، نديروا انترفيوهات هما يكونوا خاصين بالناس بالاكسسوارات باش نحاولوهم، باش نخليوهم على الهامش، ونحاولوا حنا نعطيو الضوء على المراه والاكسسوارات المراه. الرجل حتى هو عنده الحق في الاكسسوارات ديالو وكلشي ديالو والصوره ديالو. دونك علاش هنا كنستدعي الناس انهم يحاولوا ثم يساعدونا باش يتجرؤوا الرجال يلبسوا الاكسسوارات ويلبسوا ويحلقوا كما كنقولوا على الصوره ديالهم، الشكل ديالهم بطبيعه الحال. حنا مازال معكم مستمعينا فاصل وراجعين نستقبلوا اسئلتكم ومكالماتكم، بقاو معنا ما تمشيو فين. لكم جديد مستمعينا الكرام على ميد راديو، مازال مستمعين ومازال مستمرين. اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع على 0522 46 72 52 او 0522 88 060 او 61 او 62. اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. دائما حديثنا اليوم عن المظهر الرجالي برفقه عبد الوهاب بن حدو، خبير المظهر ومصمم الازياء التقليديه الرجاليه. غادي ناخذوا معنا مكالمه. معنا لاله لطيفه من سلا. مرحبا بك لاله. اهلا وسهلا لاله لطيفه. السلام عليكم. اهلا حبيبه، لاباس؟ الله يحفظك لاله. الا كان ممكن تسمعينا في التليفون ونقصي الراديو باش ما يبقاش عندنا الفرق. الله يكرمك لاله. الحمد لله بارك الله فيك. مرحبا بك. تفضلي لاله لطيفه. كنت بغيت نستشير مع المصمم. عندي العرس د ولدي. مرحبا الله يكمل بالخير. الله يكمل بخير. وبغيت نشوف زعما الكسيوه اللي يلبس داك الول، والكسيوه اللي يدير ذاك مثل في العروسه لافوال. واخا لاله انت الله يخليك غير نقصي الراديو باش نسمعوك حنا مزيان، باش ما يبقاش صدى الصوت، باش نقدروا نتواصلوا بطريقه احسن. دابا لطيفه بغيتي تشوفي ولدك شنو يقدر يلبس في العصري وشنو يقدر يلبس في جلابه ولا في الجبادور، ياك؟ اييه الله يعطيك الستر. واخا لاله لطيفه مرحبا ومره اخرى الله يكمل بالخير. كيفاش هي البشره ديال ولدك؟ هو سمر شويه سمر شويه. إذا صعيب باش نسمعوا لاله لطيفه، سي بور سا طرحت السؤال دغيا. واخا تفضلوا هي معنا، تفضلوا هي معنا. واخا لاله لطيفه، بالنسبه للبسه ديال الجلابه اللي يقدر يلبس الولد ديالك والله يكمل بخير، هو يقدر يدير جبادور في اللون اللي هو يكون لون شريف، البيج ولا الشامباني ولا الابيض، ويدير من الفوق منه واحد جيلي اللي هو طويل ويكون محلول، ويكون من الفلوغ. يكون احسن اذا كان بالفلوغ باش مبرة، باش ويقدر يكون هذا الجبادور هذا فيه مخدوم بالمعلم كما كنخدموا عاده، غير هو يكون مخدوم بالخدمه ديال باللون ديال الجيلي من الفوق. مثلا الا كنا درنا البيج نقدروا نديروا المبرة في البوردو ولا شي حاجه، ونخدموا مثلا هذاك البيج بالبوردو ونخليو هذاك الجيلي عادي سامبل غير من الفوق بحال اون كاب من خويا. نعم عبد الوهاب، في هذه النقطة أنا نشهد بها. حضرت العرس اللي أنت يعني العريس لبس من التصميمات ديالك، وعجبوني بزاف لي زيدي. ما كتفكرش بطريقه اللي غنلبسوا فيها مثلا كما كنعرفوا حنا الراجل خصو يلبس الجلابه ديال اولا الخرقه، توبه الخرقه بيضاء، هذه بالنسبه لنا هي اللي غيلبس في الميدا، مثلا في الميدا يعني ملي كتكون الدوره الفاسيه اولا الطنجاويه او كل واحد والتقاليد ديالو. والدخله غالبا كتكون بالكوستيوم، كيعاود يبدل واحد كوستيوم اخر، ماكسيموم كيكونوا 3 ولا 4 ديال لي كوستيوم في العرس كله. الفكره الاولى اللي كانت الدخله بجبادور بتوش عصريه وزوينه، ولون اللي ما مولفينش نشوفوه في العريس، ولكن جا زوين مع العريس. من بعد لي كوستيوم طبعا الحال لبس لي كوستيوم ديالو، ولكن في الجلابه ديال الدوره كان اللون مغاير تماما اللي ما تعودنا عليه، لان الجلابه كانت الماغون بارد وداخل فيها دي طون ديال الماغون. فبالنسبه لهذه الفكره هذه كيفاش نقدروا ندخلوا هاد لاطوش بهذا الشكل هذا باش نعطيو هاد الافكار بهذا الشكل هذا؟ هاد الافكار هما باش ما نكذبش عليك الاخت كاينه، كنعرفوا بان هاد الجلاليب اللي كانوا كيتلبسوا في الاعراس وكيلبسوهم العريس وداك اللباس كيتلبس مره وكيتحط ما كيبقاش عاود يتلبس، وكنعرفوا بان الراجل ملي كيتزوج ما كيولي تيغلاط وتيتبارك الله حتى وكيف ما كيبقاش يلبس داك الجلابه ديالو. دونك اليوم النظره ديالي نظره اللي هي جديده، انه يلبس نديروا واحد اللباس اللي هو يكون يقدر يليق ليه العرس ويليق ليه من غير العرس. مثلا هذا الجبادور يقدر داك الجبادور ما يلبسش مع مثلا هذا الجيلي، وفي مناسبه يحضر داك الجبادور عادي بالاكسسوارات كما كنقولوا. مثلا غيزيد معاه الى حيد الجيلي الفلوغ اللي هو مثلا بوردو، غيلبس بالغا اللي هي بوردو، غيلبس ايشاب بوردو
لما قالنا بسنطة بوردو نهضر بوردو هو عنده لباس تقليدي ومودرن وعصري في نفس الوقت. دونك الجديد خصو يدخل هذا الجديد العراس ديالنا، حيت لا يعقل ان المراه كتلبس كل شيء تقليدي والراجل كيبدا يلبس هو تقليدي غير مره واحده. دونك حتى بالنسبه لللباس اللي هو عصري اللي كيلبس لي كوستيم راه كاينين دابا عاوتاني لي كوستيم اللي هما فيهم داخل المعلم لاطوش ماركان هي داخله بواحد الامتياز قوي وعظيم جدا وانيق. دونك كاين حتى كرافطات اللي هما مغربيين، كاين عقد اللي هما لي بابيون هما اللي هما مغربيين، لي بوطون مونشيت اللي هما مغربيين، كل شيء مغربي. دونك علاش كنمشيو نحاولوا ناخذوا مثلا مصممين اللي هما الشركات اللي هما اوروبيه ونخليو المغاربه اللي هما كيبداو في هادشي ويولي كل شيء مصوب بالايدي ديالهم. دونك بالعكس نظرة تبدل عند الرجال، ومي يكون العرس ولا شي حاجه يمشيو يقلبوا على ناس اللي كيصيبوا هذا الشيء واللي غيقدروا يعني كيف ما من قبل كنتي كتمشي باش تفصل الكوستيم عند الطايور، حتى دابا تقدر تمشي تفصلو بواحد لاطوش مغربيه تماما. غيفصل الكوستيم اللي هو معتاد انه يفصلو، ولكن غيكون مخدوم بطريقه مغربيه. اولا هذاك اللي انت واخدو مودرن تقدر تدخل فيه واحد لاطوش مغربيه مثلا. صعيبه ولكن يمكن تماما. ممكن. امكانيه كاينه. امكانيه كاينه بيان سور. نعم. اذا الاتفاق صارحين على هجبادور اللي يمكن ديروا في البلونكاسي ويدار فوق منها جيلي في المبرة في البوردو مثلا غيجيه متنسق، يكون بخدمه المعلم ويكون يعني متقل هذاك الجبادور ديالو. شنو نقدروا نقترحوا عليها؟ وبالنسبه للبسه اللي غيلبس اللي هي ديال لا بلونش هادشي اللي اقترحت لنا. دونك نقدروا مثلا نخليوه في اللباس ديالو المعتاد اللي هو الكوستا والقميجه، وندخلوا عليه مثلا كرافطه اللي هي كرافطه مغربيه ولا بابيون مغربي، ولا نحاولوا داك القميجه اللي هي تكون ملبوسه نخدموا لها الكول ديالها ونخدموا لها هاد لاباط ديالها اللي كتكون هنايا مع الصدف، نخدموها كلها بخدمه اللي هي بالمعلم ولا باي خدمه مغربيه محضه. اللوينات اللي يقدر يختار هو بالنسبه ليه لي كوستيم كاين الازرق، كاين الغري رمادي، كاين الاسود، كاين الوان كلهم الالوان يمكنهم يتلبسوا في العرس. هما ما خصوش يكونوا الوان عاوتاني بوردو تا هو كيتلبس كيجي عظيم جدا. هما ما يكونوش الوان اللي هما صيفيه بزاف، مثلا الاخضر ولا يكون الاصفر ولا شي حاجه. دونك هادو الوان اللي ما نقدروش بس الوان اللي تكون شويه مقرة، اللي تكون شريفه ومقرة تماما. بالنسبه للجلابات ديال الميدا شنو نقدروا نقترحوا عليها؟ الجلابات واش يلبسني جلابه ولا تكون فكره اخرى؟ انا تنقول هاد الشبادور كيمشي معاهم بجوج، يمشي في دخلات العماريه ويمشي حتى مع هذاك. الا عاوتاني بغات دير شكل اخر دير الجيلي اللي هو بالنوبره حمر، وتحاول دير عاوتاني ثوب اخر اللي هو جلابه بالكمام وتكون محلوله من جهه القندريصه كلها من التحت باش يبان داك هذا. وتقدر دير حتى جلابه من نفس اللون اللي هو بوردو ولكن ثوب اخر، وتخدم الجلابه اللي هي بوردو ولا بلونكاسي حتى هي وتخدمها بالبوردو، ما كاين حتى مشكل. المهم كيبقى الجبادور لتحت وكنلبسو كنبدلوها الفوق. الجيلي بالنسبه للدخله والجلابه اللي هي محلوله من التحت باش يبان باش تبان المشيه ويبان الخدمه ديال السروال ديال الجبادور يبان من التحت. نقدروا نختاروا في الاسواق مثلا سوسدي الخرقال تماما، غير ما نبقاوش في دوك الالوان اللي هما متعودين عليهم واللي هو الابيض ولا البيج. نحاولوا نخرجوا من المعتاد باش نعطيو حتى الجماليه لذاك العرس، ما يبقاوش الناس يكشفوا واحد الحاجه اللي هي مغايره للمعتاد. دونك كاينين الالوان اللي هما عظيمه حتى في السوسدي حتى في الحبات حتى في بزاف د الحوايج. دونك نحاولوا نمشيو في البوردو في الازرق، نمشيو رمادي. كاين عاوتاني حتى هو داك كيما اللي ذكرتي دابا ديال بنجال لوبيرجين. نقدروا نمشيو حتى هو في البارم. كاين الوان عظيمه جدا جدا ونقدروا نزعموا عليها. لوبيرجين كيجي زوين بزاف في السوسدي تماما. خاصه بالنسبه للراجل اللي عادم فيه هو انه يقدر يتلبس بالفوق السوسدي ولتحت نديروا لون مغاير كومبليتوم اللون ديال لوبيرجين مثلا مع البلونكاسي ولا مع البيض. بالنسبه للراجل مع الشيبي تيجي انيق مع الشيبي كاع. لوبيرجين مع الشيبي كيجي واحد التناسق اللي هو البلوسيال، مي داك البلوسيال اللي هو خفيف جدا وكيجي واحد التناسق اللي هو جميل جدا جدا جدا. نعم. فاصل قصير رجعوا معك عبد الواحد. رجعنا لكم جديد مستمعينا الكرام على ميد راديو، مازال موصلين ومازال مستمرين معكم. اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع، تحياتنا لكم اوفياءنا فين ما كنتوا، تحيه صباحيه. نتمنى انكم تكونوا كتقضيو معنا اوقات ممتعه ومرحبا بكل المستمعين. غادي ناخذوا بطبيعه الحال اسئلتكم
على ارقامنا الهاتفيه وايضا عبر الفيسبوك والصفحه الرسميه برنامج ليسي للسادتي. نبداو بلا لطيفه دائما اللي كتصبح علينا، كنقول لك تحياتي ليك لاله، كتقول صباح الورد. الله اكبر، الوريده من غاجو لا يخطيك لاله، الله يكبر بك اختي سكينه. وتحيه للخبير عبد الوهاب، بدايه اسبوع موفقه، شكرا لكم وشكرا لك على باقه الورود لا يخطيك. واخا رساله كتقول صباح النور، نهاركم مبروك، تحيه كبيره لكم كاملين. سؤالي هو شنو هما الالوان اللي يمكن نختار للزوج ديالي في الشتاء، خاصه لي كوستيوم؟ يعني العلم عنده الوان الغامقه كامله وكيبان لي بحال ما كيبدلش، كيبدل غير لي شوميز. وشكرا جزيلا. فهمتي يكونوا الوان درجات مقاربين، كيبدا بالك بحال نفس الكوستيوم كتلبس. تماما. هي خاصها تعرف بان في الكوستيوم واخا نقدروا واخا نحاولوا نديروا الوان اللي هما مفتوحين، كيكون عندنا مشكل في الجو، حيت يقدر يتوسخ بالشتاء، يقدر يتوسخ بالغيس، وهو احنا كنعرفوا ان هاد الالوان الغامقين تيصبروا. دونك مزيان انه ديجا وصل انه يبدا يبدل الالوان ديال يبدل ماشي غير الشوميز، خصو يبدل الالوان ديال لي شوميز، مهمه جدا. دونك خصو يبدل الالوان ديال الشوميز، هذا ديجا خطوه زوينه. ويحاول يدير لي زيشارب تما كاكسسوارات. وبالنسبه الالوان ديال لي كوستار نقدر ننصح بهم، الرجاء الرمادي والرجاء البوردو والرجاء الازرق، اللي هما في دي طون اللي هما مغلوقين ماشي مفتوحين، حيت في الخريف وفي الشتاء تيكون عندنا مشكل غير ديال الجو صافي. ولكن بالنسبه لواحد اللي ما غايقولش ديال الكوستار وغايقول لي انا بغيت نلبس الوان في لي بول وهذا، نقول ليه خذ كلشي الالوان الا الاسود والا البني والا الرمادي، حيت اللون في الشتاء وفي الخريف كيلعب على النفسيه. وهنا كنستدعي اي واحد واي وحده انهم يحاولوا في هذه الفصول يلبسوا الوان اللي هما جد صيفيه، باش يبقى النفسيه ديالهم خفيفه وظريفه، وكلهم دون جوي لا بون هومور توت لا جورني في هذا. وهذه المعلومه عاد دارت هذا الويكاند هذا او بلوتو الجمعه، فاش كان عندي واحد تورناج في برنامج في موقع لاله مولاتي. عرفت بان الاسود كيجلب الطاقه السلبيه، وتالمو هذا اللون كنلقاو فيه الراحه ديالنا، يعني كنلبسوا الاسود بزاف كنلقاو فيه الراحه ديالنا. ولكن لقيت هذه المعلومه بانه كيجلب الطاقه السلبيه بواحد الدرجه مكنش نتصوروها تماما. تيجلب الطاقه السلبيه. وحاجه اخرى هو ان اللون الرمادي المغلوق والاسود المغلوق هما الوان اللي الناس اللي كيلبسوهم بزاف هما ناس اللي ما عندهمش ثقه في النفس بزاف، تادير كيرتاحوا في واحد الحاجه اللي هما عندهم مشاكل نفسيه. والناس اللي كيلبسوا الالوان وما كيلبسوش هاد الالوان هادو عرفهم بانهم ناس اللي هما متفتحين للمستقبل، وعندهم مثلا الماضي ديالهم فات وداز. دونك الواحد ديما يحاول يلعب على الالوان، لان الالوان مهمه جدا نفسيه كما قلتي اختي كاينه. نعم. بالنسبه لدابا عطينا مثال ديال كنت كنلبس الكحل بزاف، دابا ما بقيتش كنلبسو. انا صريحه مع المستمعين ما عنديش مشكل، باقي عندي الكحل مره واقيلا كتكون نفسيه ماشي هادي. هو ماشي نفسي، هو بالمره الكحل كيجي زوين الا لبسنا كلشي كحل، كتجي واحد الاناقه عظيمه، تقاشر كحلين، صباط كحل، صمطه كحله، قميجه كحله، تكون كرافطه كحله، تكون فيغني بالنسبه للرجال، ويكونوا تما الاكسسوار كيكون جد انيق، ويكونوا نظر كحلين توتال لوك كحل، كيجيب واحد الاناقه عظيمه. اوكي كيدخل اكسسوار اللي كيهرس شويه لون بالنسبه لافام مثلا، كيقدر يدخل اكسسوار اللي كيهرس، يقدر يدخل غير واحد الاكسسوار مثلا اللي هو واحد السوطوار في الدوغي ولا فولا ولا غيبدل لو ستيل كامل. بالنسبه يعني بالنسبه للسيده اللي تواصلت معنا عبر الرساله، كتقول مثلا لي كوستيم غامقين، الا خدينا مثلا خدينا كوستيم كحل غري مارون مثلا، شنو هما لي شوميز اللي نقدروا نزعموا عليهم في الالوان؟ بالنسبه للرمادي نبدا بالرمادي، ياخذ الرمادي ما كيمتبعش معاه لي كولور باستيل، لي كولور باستيل كلهم غيجيو معاه الا كان ديجا اسمر، ولا يقدر يدخل معاه البوردو حتى هو كيجي عظيم مع الرمادي. وانا كنظن ان هاد اللون تيتماشاو مع الرمادي بزاف. الا مثلا ناخذ الكولور باستيل يعني الغوز، الازرق، جميع الالوان اللي بارده، غير هو يكون اللون ديال الرمادي يكون مغلوق شويه، والدرجه ديال اللون ديال القمجي يكون مفتوح تماما. ولا لقى مثلا هذوك لي باس اللي كنديروا في الجيب ديال الفيستا حتى هو كتكون واحد الشكل زوين. حاجه اخرى اللي بغيت نشير ليها بالنسبه للرجال واللي كنا كنديروا شحال وما كناش كنديروا اللي هي التفقدات، يمكن هما لي بينس
لي بينس كاين واحد في الكل ديال الفيستا ديال الرجال وتا ديال المراه كاين واحد الخياطه اللي كيديروا فيها مثلا لي بينس. كنشوفوا اليوم في المواقع الاجتماعيه كيديروا فيها الورود. بعض المرات الرجال واحد الورده كتكون بحال واحد الشوكه وكيكونوا داك الورده كدار حتى في المناسبات ديال الزواج ولا شي حاجه. لي بينس كنرجعوا ليهم وراه دارجين في الموضه بزاف والرجال حيت ما كاينش غير لي بينس اللي كيكون فيه الرسوم متحركه وكاين دي بينس اللي هما زوينين واللي هما تيكونوا دوغي ولا تيكونوا غير واحد النقطه فيها واحد السميه ولا شي حاجه ديال الماركه وكتعطي واحد الجماليه واحد الرونق للفيستا واللبسه كامله ديال الرجال. ونرجعوا نحضروا حتى البوشيت يعني هي كتعطي واحد الاناقه ملي كتحط هكا في ذاك الجويب الصغير اللي ما بقيناش كنلقاو بزاف لي كوستيم. بيان سور هذاك البوشيت شكله ساهل ماشي ضروري خصنا نمشيو نشريوها ولا شي حاجه. بعض المرات الا مشينا كنت هذا ولا عندنا شي ثوب ولا شي حاجه ما بقاتش نقدروا نديروها منه. الا كان مثلا كرافطات ما بقيناش كنلبسوهم هنا ندخلوا عاوتاني في الريسيكلاج. كاين واحد ساتومون كو الريسيكلاج في الفن ديما الريسيكلاج حاضر. دونك هذوك لي كرافات اللي ما كنبقاوش نلبسوهم اللي كانوا عراض كنحاولوا نقطعوا غير لو بو ديالهم اللي هو مثلثي وكذاك لو بو ديالهم كنحاول ندخلوه ونخيطوه في الجويب ويكون حتى هو عصري ولا نحطوه كاريمون في الجويب وتيبقى يبان بلا ما نخيطوه. يقدر يكون يتماشى مع اللباس. معنا اسئله كثيره ولكن للاسف ما بقاش معنا وقت بزاف. غادي كنعتذر على الاسئله اللي عندها علاقه بما هو نساء ان شاء الله نرجعوا ليها. انا غادي نجاوب دغيا على واحد جوج اسئله رجاليه. كتقول السلام عليكم بغيت نعرف موضه الرجال هذا الشتا والالوان والرجل الضعيف واش يجي معاه سروال سليم ولا شنو هي الفصاله اللي تجي في السروال والقميجه والتريكو. لكم جزيل الشكر. بالنسبه للرجل اللي كان ضعيف مهم انه يلبس سروال سليم مزيان. هذاك هذا هو السروال ما خصوش يكون طايح على الصباط. سليم عمره ما كيتلبس طويل كيتلبس هو قصير وكيتلبس فوق الكعب. دونك هذا مهم جدا بتقاشر ولا بلا تقاشر ماشي مشكل. بالنسبه للفيست لا فيست كتكون كتلبس سانتري ومن الاحسن تكون دو بوطون ولا ان سول بوطون تدير صدفه وحده ولا جوج ديال الصدفات والصدفات ما كيتسدوش بجوج كتسد ديما الاولى اللي الفوق التحتانيه كتبقى محلوله. بالنسبه لي 3 بوطون وهذه اللي هي ملاحظه بالنسبه للاخرين اللي يقدروا يلبسوا 3 بوطون كتسد غير الوسطانيه ولا الفوقانيه والفوقانيه ولا الوسطانيه الفوقانيه كيتم التحتانيه ما كتسدش تسدوش بثلاثه. بالنسبه للتريكو يحاول يكون التريكو الا كان مثلا هو طويل شويه يحاول يلبس تريكوات اللي هما فيهم داك البندال الوسط اللي كتكون بحال لاستيك في التريكو واللي يقدر يوازن بها الجسد ديالو ويحاول ما يكونش تريكو مطلق حيت الا كان طويل ما يمكنش تريكو. والعكس بالنسبه للناس الرجال اللي عندهم قامه مثلا ما طويلاش بزاف. دونك هادشي اللي كاين حتى خصنا نشوفوا المورفولوجيا سور ميزور جو بونس سور ميزور. ولكن عاوتاني الا كان العنق ديالو طويل خاصنا نديرو قميجه اللي هي كول ايطالي. الا كان العنق قصير خاصنا نديرو كول اللي هو ماو اللي هو ما يبينلوش مثلا العنق ديالو قصير وخاصنا نحلو الصدفه الاولى. دونك كلشي مع المورفولوجيا ديال الراجل على حسب الشكل ديالو. نختموا بلاله عتيقه مرحبا. والسعاده هي الاساس للقلب اغلى من الالماس. شكرا لك لاله عتيقه جمله زوينه وهذه سيناتور غادي نخليها ونقدر نستغلها مستقبلا. كتقول راجل اللي قمحي اللون وبغى يشري جاكيت الكبير اش من لون تنصحو وهو عنده 40 سنه وشكرا. الا كان قمحي اللون ما يمشيش في الالوان اللي هما مغلوقه وصعيب اننا نلقاو مثلا فيستات بالجلد اللي هما في الوان فاتحه. كاين الكامل جو بونس الرجال كاين المارون نتمنى انه يلقاهم ولكن الا كان عاوتاني طويل القامه ما ياخذهمش طوال ياخذهم تسموا دي بيرفكتو واللي كيتناسبوا مع هذا السن ديالو غيجيو اللي فيهم السنسله واحد هما فيستات فيهم السنسله. وكاين الالوان اللي ما كاين حتى الفيغ كاين حتى الكاكي كاين فيهم الكامل كاين فيهم الطابا كاين فيهم الوان اللي هما كاين حتى البوردو في هاد الانواع من وجينيرالمون لا توندونس هاد العام بالنسبه للسيدات بعدا حنا عندنا شويه جاكيت بليستراس يعني توندونس انها هي جاكيت واكسسوار بجوج تماما كوير. الرجال ما عرفش شنو هاد الالوان هادو وحتى الاسود الحقيقه كيجي زوين هو ما كيجيش اسود شفناه او شفناه دونك يحاول يخرج من داك اللون حيت شفناه دونك يحاول يجدد
يقدر لقى الكامل مثلا راه يلبسوا مع كلشي جو بونس. عظيم الكامل يكون غير عنده السمطه كامل، حيت ملي كتكون تلبس هذيك خصها فريمون الجلد عنده واحد الشكليه في اللباس ديالو، دونك خصو يلبس حتى هو لي بوت ديالو ولا يلبس الصباط اللي هو في اللون ديال الفيستا، ويكون واحد حيت لبسنا مثلا بيرفكتو هذا النوع ديال الفيستا اللي كنقترح على السيده ما كيتلبس مع اي صباط وما كيتلبس مع اي لباس، دونك خصو واحد اللباس اللي هو سبيسيال، يكون مثلا دي بوت تكون السمطه اللي هي تكون عريضه والجلد حتى هي، ويكون واحد جين وتكون قميجه داخله في الجين، وتكون واحد اللباس اللي هو شويه واقف يكون روك شويه كما كنقولوا ليه ستيل روك نختموا به بطبيعه الحال. شكرا لك عبد الوهاب على حضورك معنا، شرفتينا ونورتينا اليوم مره اخرى. مرحبا بك في دارك، واكيد انه ان شاء الله غادي نعاودوا نتلاقاو في فرصه قريبه ومره اخرى. الله معكم، الله يرزقكم الصبر والسلوان. مرحبا. كنشكر سعيد عقل رفقتنا اليوم في الاخير، سامحها شوف استقبال مكالماتكم. شكرا لكم مستمعينا الكرام على حسن الاصغاء والمتابعه. نتمنى ان حلقه اليوم تكون نالت اعجابكم ونكونوا ساعدناكم انتم النساء باش تهتموا بمظهر الرجال، وحتى الرجال اللي كيسمعوا لنا دابا نتمنى نكون ساعدتكم شي شويه وساعدناكم بلوتو شويه على انكم تلقاو حلول للمشاكل ديال المظهر ديالكم. شكرا لكم، بدايه اسبوع موفقه، شهيه طيبه، الى اللقاء.